عليكم سي ايوب، كيجي بخير؟ مرحبا، كيجي مزيان. كلشي بخير. مرحبا سيدي. بغيت نسولك على المشكل ديال سرعه القذف اللي كيعانيو منه زعما بزاف ديال الناس. بغيت نعرف كيفاش. فعلا بزاف ديال الناس كيسولوا على سرعه القذف. يعني سرعه القذف عندها بزاف ديال لي ديتيرمينون. اول حاجه كما كنقول لهم ديما لو طابا، يعني التدخين كيجي ان ايبوكسيمي، كيجي ان ايبوكسي يعني كينقص الاكسجين في لو سون، كينقص الاكسجين في الذات. هذا الشيء هذا كيخلي ان الانسان يكون عنده سرعه القذف. حاجه اخرى هي لي بيرسونسيبيليتي، يعني كيكون الانسان عنده واحد الحساسيه اللي زايده على الحد ديالها في العضو الذكري. وهنا يعني كيجي البليزير يعني بواحد السرعه اللي فايته العاده. وحاجه اخرى اللي خص بزاف ديال الناس يعرفوا هو ان سرعه القذف راه ما يمكنش انك ديتيرمينيها بواحد لا ريلاسيون لي جوطابل، بواحد العلاقه اللي عابره. سرعه القذف ضروري كيخص اون ريلاسيون لي سيستيميك منتظمه وتكون ا لونغ تيرم، يعني تكون في واحد المده زمنيه اللي كثيره. بالنسبه للعلاج كاين هذا البرودوي هذا اكسترازيكس كما كتشوفوا معنا. سي ان برودوي يعني اللي من شركه هندل، شفتيه كما كتشوف راه كاين اللوغو تاع هندل، كاين الطابع يعني العلامه المائيه، كاين السميه تاع لا سوسيتي راه هي وريها للناس. هذا سي ان برودوي افيرفيسون انا كومبريمي كيعالج حتى مشكله الانتصاب وكيعالج حتى سرعه القذف. سي ايوب، بالنسبه للمشكل ديال البرود الجنسي يمكن تقول لي؟ البرود الجنسي، شوف دابا البرود الجنسي ما معطياش، هو مشكل اللي كبير اكثر مما كيتصوروه بزاف ديال الناس. حيت هذاك البرود الجنسي راه كيكون هو السبب يعني في لوغمونطاسيون تاع الفوليوم تاع البينيس. لوغمونطاسيون دو فوليوم دو بينيس راه عنده علاقه وطيده بزاف بالبرود الجنسي. حيت البرود الجنسي فاش كيكون ما كتكونش اون اريكسيون، ما كيكونش واحد الانتصاب. فاش ما كتكونش اون اريكسيون راه ما كتكونش ليغيغاسيون تاع لو سون، يعني ما كيكونش تحول تاع الدم لجهه البينيس، ما كتكونش بطريقه منتظمه، كتكون ضعيفه. يعني ما كيكونش واحد التطور ولا واحد النمو في القضيب ولا في العضو الذكري كما كيفضلوا الناس. يعني البرود الجنسي راه كما كنقول ديما راه هو سبب وطيد في الحجم ديال العضو الذكري. الا كان البرود الجنسي راه كيكون العضو الذكري يعني عنده واحد الحجم اللي صغير. كما كنعرفوا كاملين البرود الجنسي حتى هو عنده دي تريتمون ديالو، يعني عنده مشاكل كبيره بزاف. كاين اللي كيكون عنده كاع ان بينيس اللي دون كروند طاي، يعني في واحد الحجم اللي مزيان، ولكن كيكون عنده اون فيبليس. فاش كتكون عنده ديك لا فيبليس راه ما كيعطيش لو بليزير. حيت كما كنعرفوا لو بينيس عنده 3 تاع الادوار، القضيب الذكري عنده 3 الادوار. يعني علاش هاد الناس هادو اللي كيديروا هاد الشيء هذا ما فهمتش. كاين اللي ما كتلقاه ما قاري ما والو، يعني جاي متطفل كيبيعو كيشري با بلوس وكيبدا كينصاب كينيب على الناس، والناس يعني متبعاه في الحماق ديالو وصافي. يعني كما كنهضر انا ديما سيونتيفيكمون بالنسبه لورغان جينيتال تاع لوم راه عنده 3 فونكسيونمون، يعني عنده 3 ديال الادوار. ان فونكسيونمون ايرينير يعني واحد الطور، عنده كما قلت لك ان فونكسيونمون ايرينير، وعنده ان فونكسيونمون دو فيكونداسيون يعني الاخصاب. يعني هاد الدور يعني تاع التوالد خص الحجم يكون ما بين 9 سنتيم للفوق. كاين فيه 9 سنتيم راه يقدر انك تولد. وكاين الغول يعني لو تخوازيام غول، يعني الدور الثالث هو الدور باش انك ترضي الزوجه تاعك، يعني كما كنقولوا حنايا ان غول دو بليزير. وباش انك توصل يعني ولا توصل للزوجه ديالك هذاك لو بليزير راه كيخص واحد لا طاي لي اونتر 13 سنتيمتر، يعني 13 سنتيمتر حتى ل 17 ولا 18 سنتيمتر. فهمتيني؟ يعني هادو يعني اون غروسو مودو يعني بصفه عامه، وهادو معلومات اللي ما كنشوفهمش انا في اليوتيوب ولا في هاد الناس هادو اللي كيبيعوا هادشي. ما عمرني ما سمعت شي واحد كيقول بحال هاد لي زانفورماسيون اللي كوريكت واللي خص الناس يعرفوها. يعني هادشي ما كاينش، وهادشي كنتمنى من ان الناس يفهموه ويحاربوه بطريقه او باخرى،
ياخذوا من عند الناس اللي ابط، الناس اللي كيعطيوهم دي زانفورماسيون كوريكت. ما كنهضرش عليا انا، كاينين الناس اللي مزيانين، حنا هادشي دايرينو راه ياخذ راه فوق طعام، ولكن دايرينو باش نتيو واحد الحسنه. حيتاش هاد الحوايج راه كما قلت لك راه كيتحاسب عليهم الانسان بعد الموت ديالو، يعني صدقه جاريه، ولد صالح يدعو له، او علم ينتفع به. هذا علم كنعطيوه للناس باش الناس تعرف يعني الحاجه الصحيحه، وتعرف شنو اللي غادي يناسبها، وتعرف العلاج اللي غادي يناسبها، وما نكونوش يعني بحال العاميه اللي كاينين في اليوتيوب، يعني كنفكروا غير في واحد الربح شخصي. لا، ما خصناش نكونوا بهذه الطريقه. وكنقولها وكنعاودها، لاسي ديالورونيك، لاسي ديالورونيك هو لونزيم دو باز. وعلاش كيبازيو هاد الناس؟ وحده كنشوف الدكاتره كترو الدكاتره ولاو في اليوتيوب كتقول لك اسيدي فيه لارجينين، هذا في مستخلصات تاع النبات. لارجينين، عرفتي نعرفك هذاك لارجينين، الله يخليك. لارجينين راه سيتان يعني نيتريك اوكسايد، يعني بالونجلي اوكسيد نيترات. يعني كيكون هاد لارجينين هذا كيكون في لو سون كيجير اون فازو ديلاتاسيون، سي ان فازو ديلاتاتور. هذا كياخذوا الناس اللي فيهم القلب، كياخذوا الناس اللي فيهم لازم، كياخذوا الناس تاع لا ميسكولاسيون اوسي، كيبير العروقه. هذا بعدا ما يمكنش يكون ان برودوي اللي يوزاج لوكال يعني موضعي ويكون فيه لارجينين. لارجينين راه خصو يكون يوزاج يعني باغ فوا بيروز، يعني خصو يكون باغ فوا لي ديجيستيف، ماشي باغ فوا لي لوكال. يعني هادشي كاملو يعني تخربيق في تخربيق في تخربيق. وهادشي صراحه يعني هادشي كيكرهك في واحد العدد ديال الناس. وهادشي فعلا كما كنقول لكم راه خصو يتحرك، يعني هادشي ما خصوش يبقى. الله يجازيكم بخير، هادشي راه ما خصوش يبقى. انا ما كنهضرش مع الناس، كنهضر مع هادوك اللي كيبقاو كيغلطوا، كيعطيو يعني كيعطيو دو زارغيومون اللي غلط للناس، كيبقاو كيقولوا شي هضره اللي ما صحيحاش. يعني سيروا قراو، يعني خذوا المعلومه، سولوا، وديك الساعه جيبوا دي زانفورماسيون لي كوريكت وعطيوهم للناس. الله يجازيكم بخير. اول حاجه بعدا سيريو بعرفتو بزاف على الناس. ما عرفت بالنسبه لي برودوي قال لي شي برودوي حاليا كاينين افكتيفمون كاين تيتانيوم جيل. شفناه واش احسن لي برودوي اللي كاينين حاليا دابا اللي يقدروا يناسبوا الانسان اللي عنده مشكل ديال طول العرض، والمشكل ديال الانتصاب كما قلتي، والمشكل ديال سواء الثقه تاعو. واخا سيدي. بالنسبه يعني اول حاجه سولتيني عليها علاش غبرنا على حسب اننا حنا اول حاجه كنا يعني عندنا خدمه. اول حاجه عندنا واحد الخدمه تاعنا، يعني ماشي ضروري اننا نبقاو مقابلين اليوتيوب بزاف. وهذا الشيء هذا من واحد الناحيه اخرى، هذا الشيء هذا يعني ما بقاش يعني خسروه شي وحدين بزاف خسروه. وغبرنا حيتاش كنا كنجيبوا لي برودوي جداد، واللي عطلنا هو هذا لو برودوي هذا تاع تيتانيوم جيل. يعني شفت انا الناس بلي جابوه، شفتو فاش جابوه، ولكن ما عجبنيش. يعني ولاو كيديروا دي زوتوكلون كيلصقوه داكشي ماشي سوقي مع هذاك. اللي ما عجبنيش في لو برودوي هو انه فيه خارج سميتو سميتو ديكسبيراسيون، خارج مع تاريخ انتهاء الصلاحيه. هذا الشيء هذا ما عجبنيش. يعني كيفاش انا غادي نعطي لان كليون واحد المنتوج اللي ما فيهش تاريخ انتهاء الصلاحيه؟ وهذا الشيء هذا صراحه فعلا ما عجبنيش. كما كتشوفوا حنا درنا من بعد، هضرت مع يعني الانترميديير الوسيط اللي ما بيننا وبين السوسيتي في لاروس، درنا كورديناسيون، دويت معاهم، صيفط لهم مشكل اللي تريطاوه، وعطاوني هذا لو برودوي. يلاه وصلنا هذه اون سيمين. ها هو كما كتشوف معايا فيه لا دات يعني حتى 2023. لو نيميرو يعني لو نيميرو دو سيري هو نيميرو 3. فيه لو طومبون تاع لا سوسيتي هندل، فيه هاد لو غارونتي. هاد لو غارونتي كما كتشوف راه فيه هذا شتي اجيك فاش فكرتك هذيك العلامه ديال فتاع ماشي الجولد، في التيتون كامل. ها انت شوف قارن مع الجولد. كاين حتى في لاطلونت جيل ما بقيناش كنجيبوه، لانه زاد ديسو هذاك لاطلونت جيل
ما مزيانش. شتي نفس العلامه هي اللي داروها اون غارونتي. هاد لو برودوي هذا تيطونجيل، يعني هاد لا سيمين هادي فاش جربناه، غير هاد لا سيمين هادي فاش جربناه، راه شي حاجه اللي فريمون افيكاس كتعطي نتائج مزيانه. وهذا يعني بالنسبه للناس اللي باغا تزيد اون اوغمونطاسيون دو فوليوم. بالنسبه للناس اللي عندها يعني بعدا ليجاكولاسيون بريكوس، راه يعني من 3 جوغ الاولى راه ليجاكولاسيون بريكوس كتنقص يعني كتنقص بواحد الطريقه اللي واضحه بزاف. زياده راه كيزيد يعني تقريبا كدوك تيطونجيل جولد راه من لي ميور. يعني خصك تعرفوا هاد الحاجه، تيطونجيل جولد راه من لي ميور برودوي اللي خرجت الشركه. باقي لدابا انا بعدا بالنسبه لي انا راه اغلبيه تاع الناس راه كنصحهم بلو جولد. تيتانيوم جيل بالنسبه لشي واحد اللي كيعاني اون اسوسياسيون ما بين الزياده في الطول وفي العرض، وعنده او ميم طون مشكل في سرعه القذف يعني، ومهلوك بزاف حيتاش فيه لا كونسونطراسيون مجهده، فيه لا بوزولوجي تاع لاسيد هيالورونيك اللي قلنا لكم. يعني هو سميتو هو لونزيم دو باز اللي علاش كيبازيو هاد لي برودوي فيه بواحد لا كونسونطراسيون اللي مجهده. بالنسبه لو جولد راه كما كنقول لكم راه سي ان برودوي اللي اكسترا اوردينير. ما عمرك ما تخلى على هذا لو برودوي. سي ان برودوي اللي فريمون حتى هو افيكاس. كاين هذا اللي وريتكم في الاول، هذا اكسترازيكس، هذا حتى هو راه ما كاينش في المغرب، هذا مازال ما بان لياش شي واحد كيجيرو. سي ان كومبريمي افيرفيسون حتى هو من شركه هندر كما شفتوا. كاينين هاد لي بومب الكتريك، وسميتو واتر بروف، يعني تقدر انك تغسلها، يعني مقاومه للماء. هادو حتى هما راه اكسكلوزيفمون ما كاينينش في المغرب. عرفتي علاش تنغبروا السي؟ فوالا يعني كتخدم اوتوماتيكمون. كتشوف معنا يعني فيها لي دوغري، فهمتي؟ هادي راه سي ان بارومتر، يعني الضغط، يعني نسبه تاع القوه تاع الضغط، يعني على حساب كل واحد لوبجيكتيف ديالو. كتجهد هكا، كتنقص هكا، وهنا فاش كتسالي كتورك على هاد الفالف وصافي كتخرج. سي ريشارجابل، يعني كتقدر انك تشارجيها مع ان بي سي ولا خذ لها ان شارجور. قول لي السؤال اللي بزاف ديال الناس كيسولوا هو علاش ما كتبوش تبينوا وجهكم؟ الناس كتسول يعني على اي حاجه. المهم علاش ما كنبغيش نبين انا راسي بعدا شخصيا؟ انا اول حاجه يعني عندي خدمتي وما نقدرش، يعني كتجيني يعني في شكل انني الناس يعني لونتوراج يعرفني بلي راه يعني خدام في هذا الشيء اللي شويه يعني سونسيبل. كما كتعرف راه المجتمع ديالنا راه ما كيرحمش، يعني اون فوا كتخدم في شي حاجه راه كياخذوها عليك. يعني ما عرفتش الشوفه كيفاش غادي يوليو كيشوفوك، انا ما عرفتش. انا ما عنديش المشكل، ولكن عندي المشكل يعني في العقل تاع الانسان هو اللي عندي فيه المشكل. كيجيو ناس راه جاو عندنا شحال من واحد راه جا عندنا من مختلف المدن تاع المغرب، الحمد لله جلس معنا، يعني ولات بيناتنا صداقه، فهمتي؟ ماشي غير في لي فيديو. يعني ما بغيتش انني ما بغيتش تكون عندي اون سونسيبيليتي مع لونتوراج ديالي، مع صحابي، مع شحال من حاجه. بالنسبه لواحد الحاجه ما يسولوك حتى عليها السي، تيسولوني عليها حتى انايا، لي سيرتيفي. حنايا الحمد لله نو سوم سيرتيفي. ها الوثائق ديالنا، هذه وثيقه ديال الشراء من عند لا سوسيتي روس، يعني من عند شركه اندل. كما كتشوف انت اسم ديالي، ها هو الاسم ديالي. انت شوف بعدا الثمن، هادشي خصو يعرفوه بزاف ديال الناس اللي كيبيعوا ب 600 درهم، اللي كيبيعوا لكم 700 درهم كتاخذوا من عندهم، في الاخر كيوصلكم المنتوج المزور. حنا خدينا
100 بياس 100 بياسه من تيتونجيل جولد. ها هي فين مكتوبه، شوف بشحال 7500 دولار، يعني 750 درهم باغ اونيتي الوحده. 750 درهم راه مازال ما خلصنا عليها لا ترونسبور لا حتى شي حاجه، راه مازال غير بري نيت يعني بلا والو، يعني ما باقيش تاخذ من عند واحد اللي غادي يقول لك ان بري اللي قل من 850 درهم. هادي بعدا غادي نقولها لكم نصيحه. بالنسبه لو سيري انت شوف، ها لو سيري 2023 شحال تيتانيوم جال. هنا عاوتاني باللغه الروسيه، هذا الاسم ديالي. هنا باللغه الانجليزيه. شكرا السي ايوب. ماشي مشكل، مرحبا مرحبا. ونيزيتي با باش نيزيتي با دو نوز ابلي، يعني دوروا لينا في هاد لي دو نيميرو. هذاك كاين النيميرو ديالي تما والنيميرو ديال الاخ سي محمد اللي معايا، يعني تواصلوا معنا في اي مشكل كان عندكم، اي حاجه بغيتوها، اي برودوي بغيتو تواصلوا معنا، حنا في الخدمه ديالكم. لا لهنا غتسالي لا فيديو ديالنا. شكرا، ما تنساوش ابوني، ما تنساوش تشاركوا مع لي زوطخ، ما تنساوش ان هاد لا فيديو تكون عاوتاني هي الاولى، حيت هي اللي غادي تستافدوا منها، حيت هي اللي فيها شي حاجه اللي غاتنفعكم. وشكرا بزاف، اي ميرسي، تهلاو فراسكم.